رغم المطار نازلين الابطال وتحت رايه الله اكبر، الكل متجمع تحت رايه الله اكبر. تعال تعال يلا ابطال، يلا ابطال. شوف جاي تمطر رغم المطر، صامدين الشباب. الحمد لله وشكر، الاعداد كلش حلوة رغم المطر ورغم كل شيء صامدين. وين؟ شبارك شلون؟ وين وين الملايين؟ وين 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 الملايين؟ رغم المطر صامدين، وان شاء الله مطر خير يكون على العراق ان شاء الله. واليوم الاعداد ما شاء الله اعداد كلش حلوة، ولبت النداء، نداء الوطن والشهداء. شكرا للحاضرين، شكرا للعراقيين الغيار.